بارك الله في عمرك وفي صوتك. الله صوتك لمثل صوت الشيخ متولي. الرحمن ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بارك الله في صوتي وفي عذري يا شيخ. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله. ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. الشيخ متولي. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار
فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ ما شاء الله ما شاء الله الله الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما إذا تليت عليهم آياته زادهم إيمانا. ما شاء الله شيخ، قرأت بلهجة فريدة ما شاء الله بارك الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. أنت الشيخ رافض الشيخ. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان.